نشوفوا شنو هي الحكايه، منين خارج الزيت. ها وصلوا من هنا زاد. تحسوا او خايبه، كي او خايبه كان يطلع خايب. ان شاء الله تطلع durite، ما تطلعش موتور. مرحبا بكم الناس الكل في شكوس كارز. بعد ما جاونا تعليقاتكم وكومنتاراتكم، اليوم باش نمشيو نجيبو الكرهبة اللي انتم اخترتوها. زعما good deal or bad deal؟ let's see. يا جماعه، معنا البروداكس. yo yo yo، برودكس معاكم و ماستا جات. ودي mood كل واحد اليوم. تعب، بالزت مرخ. صاحبي الاربعة رانا صاحبي، رقدنا صاحبي. خدمه. ايه. كيك العباد لنا تشربوني راهو لا حي... فماش بلاصة باش للشلل ولا. ما ثمش الفلوس البارده، ما فماش، لازمك تكون fire، حار، قادح، بريكيه. هذاك هو حاسيرو. يا جماعه، معنا البرودكس، نمشيو نجيبو نشوفوا الكرهبه الجديده، والكرهبه الجديدة باش تكون هب. قهوة يا جماعه. بروست. قهوه، بعد نمشيو. لازم لازم واللازم لازم. ما تحكيليش فاسد فاسد، تقدر تعيش كاسب ناسك، mentalité ماسك فاسك، اي. يا جماعه، احنا برجولية فاميليا، معناتها مش باش نحكي، مش باش نكذب عليكم، الكرهبه ماشيتش نجيبوها خاطر ما لقيناش كيفاش باش نعملوا لها transport، باش نجيبوها بال surette نتاع البورش. ما تقولوا لحد عاد، ما بيناتنا عاد، اما باش نجيبوها illégal صاحبي، باش نحطوا ال surette نتاع البورش باش نهزوها، sinon باش تكعبر لنا وما نجموش نهزوها في ال week-end. والبرودكس هو صديقي في ال crime. انا ماشيين، سلام. هيا الكرهبة يا جماعة، واخزروا الزيت اللي طايح هذا كله، هذا كله طاح مش عارف منين الزيت هذا كله طايح، مش عارف منين. The baby is home. ولا couleur من داخل مش normal. شنو هي؟ على حبست هي طول وشنو كانت حابسه؟ كانت حابسة، اما دزة ظريفة مشيت ها؟ الحمد لله يا رب، ان شاء الله ما تحبسش في ال lampe، الامبل ولا كيش يقولها بالعربي. ليه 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 ليه؟ لازمنا نحكيو فيه الموضوع. ليه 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 ليه؟ نرجعو صحاب حتى شوي. okay ليه ليه؟ هاي نمشيو يا جماعة وربي يسترنا، الاوراق لخروبة. هاي السلام عليكم. تمت العملية بنجاح، وصلنا والحاكم ما شدناش. yeah. متأكد. شنو عجبتك؟ اي بودا كربون. بديش بيك كل ما نحط لك كاميرا تولي لي الماني انت. بودا كربون، هذه كربون يا صاحبي، انا كربون كيفاش باش نقولها بالعربي؟ كربون؟ كربون. كربون، شوف هذايا، شوف هذايا. يا man يا man. هزينا كرهبة حطيناها بحذا الجراج وجعنا وقاية، تو باش نمشيو ناكلو حاجة قبل ما نكملو نهار. عندهم احسن شاورما. اسكندر انطلق الى حال سبيله وانا ما نجمتش نصبر. بعد ما كملنا كلينا directement مشيت للدار، لبست حوايج العرك ومشيت direct للحانوت. الحكاية متاع الزيت اللي قطر ولا اللي كان ماشي في بالي اللي هو الزيت يقطر هبلتني، اش خلاني رجعت نجري الحانوت، طلعت الكرهبة فوق ال pont ودخلت تحتها باش نشوف شنو هي الحكاية. طب باش نحيو الكاش هذا ونشوفوا شنو هي الحكاية، منين خارج الزيت. ها وصلوا من هنا زاد. تحسوا ماء هذا، ماء هذا، ماء ازرق. او خايبة كي يبدا ماء، او خايبة كان يطلع ماء خايبة. ان شاء الله تطلع durite، ما تطلعش موتور. ماء ازرق، ماء ازرق، ماء، شفتوها ماء ازرق راكم تشوفوا فيه. هاي قلتها نتاعو لهنا، شوفوا فيه، ان شاء الله يطلع مش حاجة في ال bloc ولا حكاية كيك وقت يولي moteur foutu. ان شاء الله يطلع حكاية فارغة يا ربي. اما ماء يا جماعة ماهوش زيت، ماء مش زيت. منين يقطر يا جماعة، هذا لقيناه ال panne لنا زيت ماهوش ماء، زيت. سامحوني، ماء ماهوش زيت، ماء يطلع ماء ومن هنا من الرادياتور، يعني لازمنا رادياتور جديد. اما الكرهبة من لوطة شايحة مزيانة. هيا يا جماعة، نبداو نحيو في الآلة هذايا. مادام جا الرادياتور، نحيو الجهة اليمين ونحيو الجهة اليسار. اللي يجي نخليو غاديك، نحيو وقت اللي يجي، ونحيو الجهة اليسار، نحيو الجهة اليمين، ونشوفو كان نجمو نخدموه. Let's go. يا جماعة، نحينا هذا اللي هو يجي لهنا، يجي لهنا الداخل تحت العجلة. وباش نحيو احنا الآل هذايا لازم نحيو. نحينا هذه هيك، حطيناها غادي، نحيها بوحدة كيما هذه، هذيك نحيها بوحدة كيما هذه، تحط هكا تك تك وتجبدها. يلزمنا زادا نحلو الباب، نحلو الباب على الاخر. فما لهنا بولونات نحلوهم. يلزمنا نحيو زادا هذه. فما boulon لهنا normalement، déjà مقطع مكسر، تشوفوا فيه وكهو، ونحملو تك تتنحى. الجهة اليسار، نحينا الجهة اليسار تويكا هايكا. وتو باش نحاولوا نشوفوا est-ce que نجمو نصلحوها ولا لازم نشري واحدة جديدة. كيف ما تشوفوا غاديك كلي فيها زيت ما كلي. شوفوا يا جماعة surprise هذا قداش دخل فيها زيت الكرهبة. اما شوف شو عملت لحد الان. نحيت هذا، نحيت هذا، وهذا زادا، كملت حكيت هذا. تو قايد تمر.